احنا واش نصدروا للخارج؟ Oui. Bonne question هذه. الحاج ابراهيم. كيف راح ندير غدوه لما الحقول نتاعنا تفرغ؟ شو راح نعمل؟ عندنا اقتصاد قوي اليوم اللي نقدر نستورد الغاز الطبيعي من بلدان اخرى؟ ما عندناش. صحيح يا سيد. عندنا اقتصاد قوي اليوم اللي نقدر نستورد الغاز الطبيعي من بلدان اخرى؟ ما عندناش. ما كاين نعطي له الريف نتاعو هذا نوري له انا. هذا تزوج كنت تدور هنا تضر وتدل هذا شاريهم، انا شاريهم بعوض نتاع الدم تاعي. سي مخلوف، المغرب شويه. خلينا، والله صلي على محمد، هيا.